مرحبا بكم عند النقافه زينب الشرقاويه، ديما كتشرفوني، اهلا وسهلا. معكم النقافه زينب الشرقاويه اللي كنتواجد في سيدي مومن، ودابا حاليا كنتواجد في قاعة ايا ايفنت اللي ديما كنخدموا فيها وديما عندنا حفلات فيها. اليوم بالضبط عندنا واحد ال shooting اللي غنديرو بواحد جوج ديال البنات les modèles، وحده غتلبس la robe وحده غتلبس اللبسه ديال الميده بالحنه. بديت هاد المهنة هادي بديتها مده ديال 10 سنين، 10 سنين هادشي اللي كاين، وتبارك الله كانت مزيانه الحمد لله، كان فيها توفيق، كان فيها معاملة مع الناس، كانت بخير وعلى خير. انا كنت كنبغي هاد المهنة هادي، كتعجبني، صافي حاولت نتوكل على الله، كان الحمد لله النتيجة مزيانه الحمد لله. حنا خدامين، خدمنا في الصيف، خدمنا في البرد، خدمنا في الشتاء، الحمد لله كله ورزقه. المهم الرزق كيجيبو الله، وعلى حساب ال qualité ديال اللباسي، على حساب المعاملة، على حساب خدمة النقافه كيفاش دايرة، الناس اللي معاها كيفاش دايرين، البنات ديالها، الولاد ديالها، الهزات ديالها، والموقع اللي كتخدم فيه. اليوم تبارك الله عندي ثلاثة العريسات هنا في ايا ايفنت، وعندي عروسه في قاعة تيكيوين، عندي اربعة العريسات ما شاء الله، الله يكمل بخير. شنو غنقول لك، الحمد لله انا ما كنلقاش شي عراقيل، هذا من فضل الله، بحسن المعاملة ديالي وبحسن اخلاقي، والناس اللي خدامين معايا حتى هما في المستوى، يعني بلا بيهم ما يمكنش غيكون هادشي كله. الحمد لله عندنا كلشي ميسر الله، حنا ولفنا دابا، فهمتي؟ يعني راه خدمة هذه، راه حنا خصنا نخدموا الليل نهار الصباح عشية، فين ما جاتنا الخدمة الحمد لله حنا مستعدين الحمد لله. فهاد الصيف عندنا كلشي جديد، انت عارف الصيف دابا ديما مع الجديد في كلشي، عماريات، ميادي، دراري، دريات، التونيات ديالهم ديالنا حنا كلشي جديد ديال العريسات، ديما الصيف مقبل على الجديد. بغيتي تعرف الاثمنه، انا ما غنقدرش نقول لك الاثمنه، ولكن كنخدم مع اللي عندها واللي ما عندهاش، واللي moyen واللي ما عندهاش كاع، ما كاينش غرام ديال المشكل. كنواعدهم اللي ما عندهاش ما عندهاش، ما تعطينيش درهم، تجي مرحبا بها، تفضل عندي، تعيط ليا، وديك الساعة غنكون معاها في المستوى، مرحبا بها والف مرحبا، وغنخدم ليها بحالها بحال العريسات اللي كنخدم ليهم بثمن طالع.